السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا وصفه مالحه وغادي تكون عباره على كيش بالقمرون او لي كروفيت وكذلك بالفطر الابيض او الشامبينيون. غادي نوريكم اولا طريقه التحضير ديال العجينه ومن بعد الحشوه. العجينه بطبيعه الحال يمكن لكم تستعملوها واجده من السوق، ممكن بغيتو ديروها في البيت. ها هي الطريقه. عندي 250 غرام ديال الدقيق، معلقه صغيره ديال الملحه، بيضه، جوج معالق كبار ديال الماء بارد نشدوه نديرو شويه في المجمد واحد 15 دقيقه تيولي لنا بارد مزيان، و 125 غرام ديال الزبده مقطعه طريفات. كنخرجها من الثلاجه بواحد المده قبل ما كنبدا تحضير الكيش باش تولي لي لينه. وكذلك انا اختاريت نسمها بهاد الحبوب ديال البافو او حبوب الخشخاش للتغيير فقط، اختياري بطبيعه الحال. بالنسبه للمقادير ديال الحشوه غادي نحتاج القمرون او لي كروفيت، غادي نحتاج الفطر الابيض او الشامبينيون اللي غنقطعوه على هذه الطريقه، غادي نحتاج المعدنوس، غنحتاج لهاد لا سيبوليت او الثوم القصبي هذا كيتسمى، غادي نحتاج شويه الملحه، البزار، الكوسه محكوكه، واحد البصله، ثومه. وغادي نحتاج بالنسبه لاباغايا كيش غنحتاج جوج ديال البيضات، يعني باش غنجمعوا هاد المواد هادو ديال لي شامبينيون والقمرون غنجمعوهم بجوج ديال البيضات، 100 ملل ديال القشده ديال الطياب، و100 ملل ديال الحليب. اذا ما بغيتوش ديروا الحليب والقشده ديروا غير القشده بوحدها كافيه. دونك هذه هما وبطبيعه الحال الزيت راه باينه، الزيت غنحتاجو زيت الزيتون باش غنشحروا هاد المقادير هادو. هذه هما المقادير اللي غنحتاجو. ندوزو نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه غادي نبداو بها هي العجينه ديال الكيش. غادي ندير الدقيق، غنشد معلقه صغيره ديال الملحه غنديرها في الجوانب ديال الدقيق بحال اللي كتشوفوا. دابا في الوسط غندير بحال واحد الحفره على هذا الشكل اللي غندير في الوسط ديالها ديك الزبده بحال اللي قلنا مقطعه مربعات ولينه، وندير البيضه وكذلك الحبوب ديال الخشخاش. غادي نخلط شويه هاد العناصر مع بعضياتهم قبل ما نبدا ندير في الدقيق. نحرك نخلط ديك الزبده مع البيضه والحبوب ديال الخشخاش. دابا غادي نبداو نديرو الدقيق بحال هكا. الدقيق نجيبوه من الجوانب للوسط ونحركو. نحاولوا ما نعجنوش لان هذا النوع من العجائن ما كيبغيش الدليك بزاف والعجن. غنحاولوا نجمعوها بواحد تقريبا نحتاجو جوج معالق كبار ديال الماء اللي قلنا يكون بارد مزيان. نتوما بحال كتشوفوا حنا جمعنا هذيك العجينه ديالنا بهذا الشكل. دابا نديرها فوق من بابي فيلم هذا اليمونتير، غنبسطها شي شويه نغطيها وغادي نخليها في الثلاجه لواحد المده ديال نص ساعه حتى ساعه. على بيد من غادي نوجد بطبيعه الحال الحشوه ديالي. من بعد ما خلينا هذيك العجينه في الثلاجه كتبرد، دابا غادي ندوزو للحشوه. اول حاجه غنبداو بها هي دوك لي شامبينيون بطبيعه الحال هما غسلناهم قطرناهم بداك الماء مزيان ونشفناهم. دابا غادي نقطعوهم قطع صغيره. بعد ما قطعت هذوك لي شامبينيون بحال اللي شفتوا رقيقين، ماشي ضروري يكون عندهم واحد الشكل محدد، المهم يكونوا رقاق. دابا البصله غندوز للبصله. البصله ما غاديش نقطعها مربعات وانما غادي نقطعها على شكل شرائح وغادي نقليها حتى هي في الزيت. نقطعها على شكل شرائح رقيقه بهذا الشكل. دابا بحال اللي كتشوفوا عندي واحد المقله صغيره وحده كبيره غادي نقلي فيهم بحال اللي قلنا. وحده غنقلي فيها البصله وحده لي شامبينيون. ها هما درت فيهم الزيت سخنت ديال البصله. المقله الاخرى غندير لي شامبينيون ونقليهم مزيان حتى يهبطوا. ها هو داك الفطر اولا الشامبينيون تخلصنا من كميه كبيره ديال الماء اللي كنت فيه وشحرناه، درنا عليه واحد شويه ديال الملحه. والبصله كذلك بحال اللي كتشوفوا ها هي طاحت مزيان وتشحرت، حتى هي درنا شويه ديال البصله. دابا غادي نديرو هاد لي شامبينيون وكذلك البصله كل حاجه على بوحدها.
غنديروهم يتقطروا باش ينشفوا من سواء من الزيت او لا من الماء بالنسبه للشامبينيون. دابا غادي ندوزو نشحروا لي كروفيت ديالنا اولا القمرون. بعد ما قشرناهم كنقسم هاد لي كروفيت ديالي بشويه ديال الملحه، شويه ديال البصل الاسود، واحد الثومه مهروسه بحال هكا، اختياري هاد الثومه بطبيعه الحال اللي ما كيبغيهاش ما يديرهاش، غير هي كتواتم بزاف مع المرق القمر. وكذلك شويه ديال المعدنوس مقطع كنحركو شويه بحال هكا، ودغيا كنحيدوهم من النار حيت هما دغيا كيطيبوا. العجينه ديالي هي بردت، خرجتها من الثلاجه تقريبا بحال اللي قلنا واحد الساعه. كنخرجها دابا غادي نطلقها. باش غادي نديرها في المول باش نطلقها من الاحسن تعاود ما ديروا فوق سطح العمل تبقاو ديروا الدقيق وداكشي. من الاحسن خذوا بلاستيك بحال هكا غذائي بحال دوك الاكياس اللي كنستعملوهم في باش نحفظوا الحوايج في المجمد. ديروا واحد لتحت وواحد للفوق ودوزهم فوق منه الدلاك. اولا ما كنضطروش نخدموا بالدقيق وكتيتسنى العجينه، وثانيا كتبقى لنا الا كنتمكنوا اننا نطلقوها رقيقه مزيان. من بعد بحال شفتوا طلقنا العجينه مزيان بالثلاك. دابا غادي نجيبوا لو مول فاش غادي نخدموا. انا غنخدم في هذا المول بحال هكا، يمكن لكم تختاروا المول اللي بغيتو، تقريبا فيه واحد 24 سنتيمتر. وغادي نديروها بحال هكا فوق المول، نبداو كنثبتو بحال هكا بالمساعده ديال داك الكيس باش ما كتلصقناش في يدنا. دابا بطبيعه الحال هذوك الجوانب غادي نحيدوهم. هانتوما غير بالمساعده ديال الدلاك كيمكننا نديروها. نحيدو دوك الجوانب. دابا غادي العجينه ديالنا غادي نتكوها بحال هكا بالشوكه. دابا غادي نديرو فوق منها واحد البابيي سولفوريزي او ورق الطهي على هذا الشكل. نقطع شويه هادشي اللي زايد وغادي نتقلو بشي حاجه، شي حماص او لوبيا او شي حاجه اللي غنتقل بها هاد العجينه ديالي. علاش؟ باش ما تنفخليش بزاف من نديرها في الفران. دابا غادي نطيب هاد العجينه لنص طيبه اللي بغيت نقولوا في درجه حراره 170 حتى 180 درجه لواحد المده تقريبا ديال 15 دقيقه. غنخرجها عاد غادي نعمرها بالحشوه ديال القمرون ولا شامبينيون والبصله وداكشي، وعاود نعاود نطيبها. يعني هذه المرحله الاولى ديال الطهي اللي كنطيبوها على هذا الشكل. من بعد ما طيبنا داك الكيش ديالنا نص طيبه تقريبا واحد ربع ساعه، غادي نحيدو هذاك الحمص اللي درنا الفوق باش ما تنفخناش العجينه. هانتوما شفتوا ما تنفختش. دابا غادي نديرو الحشوه. غادي نعمرو دابا ديالنا. غادي نديرو 2 بيضات، نزيدو معاهم داك 100 مليلتر ديال الحليب و100 ديال القشطه من هذه اللي وريتكم قبيله، القشطه ديال الطهي. غادي نزيد الملحه، البزار الاسود، بطبيعه الحال معروفين اللي كيش بالكوزه، نحكو شويه ديال الكوزه. الا بغيتو ديروا لا سيبولات تقدروا، اختياريه. وغنحرك جميع العناصر. من بعد ما طربنا هذوك العناصر ديال البيض مع الحليب والقشطه، غادي نزيدو دوك لي شامبينيون. بعد حتى خليناهم بحال بطبيعه الحال نشفو مزيان من هذيك الزيت بحال اللي شفتو خليناهم كيقطروا. غادي نزيد كذلك البصله حتى هي خليناها نشفت مزيان الزيت. وغادي نخلط هاد غادي بالنسبه باش نزين الوجه ديال لاكيش غنخلي القمرون وغادي نخلي هذوك لي شامبينيون اللي خليتهم صحاح، وغادي نحرك حتى ينسجموا هاد العناصر كامله. وغادي نديروهم فوق من هذيك العجينه الكيش اللي طيبتها نص طيبه. غادي نديرو داك الخليط ديال الكيش ديالنا فوق من العجينه بحال اللي قلنا. دابا غادي ندير لي كروفيت الفوق بحال هكا على الوجه، وكذلك هاد الطريفات اللي خليناهم صحاح ديال لي شامبينيون.
دابا غادي نرجعها للفران عاوتاني كطيب على درجه حراره 170 درجه حتى 180. غنخليها تكمل الطياب ديالها تقريبا واحد 20 دقيقه اخرى اولا من ديروا فيها شي موس ولا شي حاجه تحسوا بها طايبه، يعني داك البيض نحسوا به طاب. صافي كنقدموها بالصحه والراحه. نتمنى انها تكون هذه الوصفه هذه نالت الاعجاب ديالكم، وغادي نشوفوا مرات اخرى ان شاء الله وصفات اخرى ديال الكيش. ما تنساوش ديروا اعجاب بالفيديو، كذلك تشتركوا معي في القناه ديالي باش توصلوا بكل جديد. ونخليكم مع الصوره النهائيه باش غادي تشوفوا كيفاش طلع لي هذا الكيش من الفران.